طبعا دا اتمشى شوية لانه ما اعرف ليش حتى دا اتمشى، لان من اكعد احس ظهري كلش يوجعني واني ما اريد انام هسه حتى لا اخربط النومة مالتي، فهسه دا اتمشى شوية حتى ارتاح، حتى اريح ظهري. اليوم ما راح اسوي بث لانه تعبانة كلش من ورا الانفلونزا، راح اخذ فترة استراحة من التحدي. فاليوم المفروض هو سادس يوم للتحدي. النتيجة بالوزن إن شاء الله راح تشوفوها من أكمل الفيديو، لكن راح أقطع هذا التحدي لأنه لازم أطيب، وأنا دوم أفكر بتحدي المشي، لازم أرتب أولوياتي. فإن شاء الله ممكن باكر راح أراويكم شنو.